هو يعني ايه ليستا بالايطالي؟ ليستا شبهنا جدا. المهم اكملك بقى عشان الكلام خدني. ايه ده؟ بص انا عايزه اقولك ان السند على الموبيليا مش احسن حاجه، خلي بالك. بالمره بقى قولي لي يعني ايه موبيليا بالايطالي؟ موبيليا ده يعتبر ناشين منا كل حاجه. الله صحيح، انتوا فاتوره عندكم يعني ايه بالايطالي؟ فاتورة. فاتوره. طب يا انجلا افكيسي بقى موضوع الكورسات اللي انا كنت اخده معاكي ده، علشان انا كده يعتبر مش محتاجه كورسات اصلا، انا كده بتكلم ايطالي. نو كارا. اي حد عايز اي حاجه من ايطاليا يكلمني، ولا اقول لك انت تكلم حد يكلم حد يكلمني، ما تكلمنيش على طول. نو. ايه ده انت بتقاطعيني؟ واضح كده ان مفيش توافق بينا، وعشان بس تنزلي من على دماغي شويه هقولها لك بالايطالي، مفيش توافق بينا، مش كده ولا ايه؟ Non siamo d'accordo, c'è incompatibilità tra noi due, siamo in disaccordo, non è andata bene con noi. طب انجلا هو انت قلت لي هتبداي الكورس الجاي امتى؟ طب ما تنسينيش في مكان بقى، اختك